شفت article دوكا كيما في story اللي حطيته الاول، هضروا صافي سمانه في النهار عليا. قناة تلفزيونية تسمى يا اللي نتايا ما تدخلش العائلات الجزائرية في الحصص وما ديرش معانا des interviews وما ديرش معانا des caméras cachées مخدومين، راك فاهم؟ انا ما نحبش نطيح بطل قومي عندنا، زعما اروح تضرب واحد زعما يحقر يماه باش تبان. انا ما نديرهاش هادي يا خويا، ما نطيحش بطل قومي في caméra cachée تاعكم مخدومه. يلي ما تجيش معانا في interview وما ديرش معانا، دوك ندوروا عليك الراي العام ونديروا عليك article باللي انت تفسد في المجتمع. اسمع سي محمد، اليوتيوب كيما فيه trap king فيه البورنو، فهمت؟ المسؤولين هادوك تقول اي غياب المسؤولين، المسؤولين هادوما ما يسالوش في اليوتيوب. هكذا كي تشوفني جزت في حصة تاع ولو كان نتوما نقول لكم نجوز في حصة نحكي، تشاركوا في الفساد غير باش تطلعوا l'audience تاعكم. هذه وحده. ثانيا ياك تقولوا بلي الراب فيه يفسد المجتمع والكلام البذيء، علاش راكو ديروا des interviews مع des rappeurs؟ اكو دايرين واحد 70 interview مع des rappeurs كيما انايا ويطيحوا كدا. كيفاش منا تقول يفسدوا المجتمع ومنا تجيبهم باش تطلع بهم l'audience؟ انت تدخل فيهم للعائلات. انا راني في اليوتيوب، اليوتيوب او بعيد، اليوتيوب ما يسالش فيه المسؤولين، فهمت؟ ما كاش كاع كيفاش تدور عليا الراي العام، وما كاش كاع كيفاش نمشي لك في خطك باش نجي ندير caméra cachée تاعك هذيك المخدومه، ولا نجي ندير معاك interview في قناة النهار، parce que الراب ما يدخلش لديار الناس ونقعد شاد في كلمتي. كيفاش نتوما في التلفزيون، وزيد نزيد لكم هذه، نتوما في التلفزيون كنت ديروا pire على واش نديروا حنا في اليوتيوب. هاكا تجيبوا متحول جنسي، تجيبوا بنات تاع كباري يحكوا لكم واش صاري في الكباريات، en famille يشوفوا فيكم، تجيبوا لهم هاد المواضيع، و des fois في رمضان كاع الناس صايمه وتجيبوا لهم هذاك تمسخير. جيت تحكي لي هكذا وما يجي معاكم غير اللي يكرهني. ما كنتش حاب répondre على واحد العفسة تاني، بصح مادام درت فيديو باش répondre على النهار نزيد répondre لواحد العباد لما يقولوا الراي وتغني الراي وكذا. ايه واسمك collaboration بين rappeur و chanteur تاع راي، ال rappeur يريح rappeur، couplet تاعو يغنيها راب، والراي يريح راي. ماشي نغني مع الراي نقول لهم عندي خيط في راسي مربوط deux fois على جالك انت يا العدوه، فهمت؟ انا مع الراي ريح rappeur، كيما لافوين يدير مع رضا طلياني، كيما ريمكا دار مع محمد لامين. بزاف des rappeurs يكولابوريو مع الراي، يعيطوا له الرايين بيه الكعب. عيب كي ال rappeur يولي يغني راي، راك فاهم؟ انا ما نغنيش راي، انا كي نغني مع صحاب الراي نبقى rappeur، نغني rap، couplet تاعي راب، ونهار الخميس تشوفوا، فهمت؟ هادي réponse لل public ولهذاك البنادم اللي دار live البارح يقول واي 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 تستبلى الناس. من بعد كنك ب clash نحبط لك السروال تبدا تنوح والغاشي يوقف معاك، ياك تقول تبلى هم تحاموا فيا، انت تستبلى الناس. من بعد كي نيكوك ب clash يحبطوا لك السروال تقول هم يتالبوا فيا، راهم انا نخدم في خدمتي هما يغيروا مني. علاش تبلى؟ انت تتبلى. بعد كنك ب clash نحبط لك السروال. ها انا كلاشيتك خطره دوكا وانت زوج رجعت زوج وراك زدت درت live. نهار اللي نيك ب clash واحد اخر ما تزيدش تبدا تبكي للمجتمع وهو يتالب فيا وكذا، ماشي تبلى الناس. راك درت live راك تبليتني، وعلى بالي بلي تاكلك ترمتك واحد تزيد تتبلاني، والشعب راح يكوف روحه يديروا روحهم شغل ما على ما شافوش. بصح انا كي ن répondre نولي انا غلط. هكذا هاد الخطرة زدت تغلط معايا نحبط لك السروال. هذيك الشرة تاعك البارح t'es pas bien placé باش ت critiquer واحد دار collaboration مع الراي، parce que انا كي ن collaborer مع الراي، soit كي درت مع جليل، soit كي ندير مع محمد بن جنات، نبقى rappeur، في الكوبلي تاعي نغني راب، ماشي عندي خيط في راسي مربوط deux fois اجاك انت يا العدوة نولي نغني راي ومع من، فهمت؟ t'es pas bien placé باش ت critiquer، parce que الراي NB existe يا الكعبة، وال rappeur كي collaborer مع الراي يريح rappeur باش يغني، كيما يدير ريمكا مع محمد الامين، كيما دار سونتريز مع رضا طلياني، لافوين مع رضا، ça existe الراي NB هادي هكذا بوبون. المهم خاوتي بارك الله فيكم وسامحونا لا طولنا عليكم، واستناو جديد.